الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. قيل: ومن الغرباء يا رسول الله؟ قال: الذين يصلحون إذا فسد الناس. وقال: الذين يصلحون ما أفسد الناس. وقال: الذين يزيدون إذا نقص الناس، أي يزيدون في اليقين إذ نقص يقين الناس. وقال: هم النزاع من القبائل، أي أنهم من قبائل شتى، قزع كقزع السحاب. وقال عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما: أحب شيء إلى الله الغرباء. قيل: أي شيء الغرباء؟ قال: الذين يفرون بدينهم يجمعون إلى عيسى بن مريم. والذي يجمعهم إلى عيسى هو الإمام المهدي عليه السلام. وقال الإمام مالك رحمه الله: لن يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها. وقال ابن عمر رضي الله عنهما: أول صلاح هذه الأمة في الزهد واليقين. نحن جند الله دوما، دربنا درب الأباه. اليقين على وعد الله بإقامة خلافة كبرى على منهاج النبوة بقيادة الإمام المهدي عليه السلام ابن بنت رسول الله، ويقينا على أنه سيملأ الأرض عدلا وقسطا بعدما ملئت جورا وظلما. ولم يتحقق وعد الفتح والاستخلاف للرعيل الأول إلا بالصبر واليقين، فلا يستخفنك الذين لا يوقنون، فإن تكرار تحقق الوعد الثاني لا يكون إلا بالصبر في سبيل إقامة خلافة على منهاج النبوة على يد الإمام المهدي، واليقين بذلك أيضا. ففي فجر الإسلام بشر الله المؤمنين ووعدهم بالنصر، فقال في أول سورة الروم: ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وكان بريق حضارة الروم والفرس وبهرجها الزائف يسحر عقول العرب، فيصعب عليها تصديق وعد الله، فيؤكد الله وعده بقوله: وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا. وظاهر الحياة الدنيا أن الكفار أشد قوة وأكثر تقدما وحضارة وأكثر عددا وعدة، كما هي حضارة أهل الغرب اليوم، أكثر عددا وعدة وأرقى حضارة وأكثر تقدما، فسحرت بها كثير من عقول الأمة، فأدخلت عليهم الشك والريب في وعد الله بالخلافة القادمة بقيادة الإمام المهدي عليه السلام، فقالوا قولة المنافقين قبلهم: وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. فيقول الله: أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها. وفي سورة الروم ذكر الله بركني تحقيق الوعد الإلهي، وهما الصبر واليقين، فقال في آخر آية من السورة: فاصبر إن وعد الله حق، أي بالفتح والنصر، ولا يستخفنك الذين لا يوقنون، أي لا يوقنون بوعد الله، ومنها إقامة الخلافة وتحققها، وإنما يظنون بالله ظن السوء. فوعد الله لا بد أن يتحقق للصابرين في سبيل تحقيقه والموقنين بوقوعه،
وإن كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر، إلا أن اليقين أفضل العطايا وأكرم الهبات. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو قائم على منبره الشريف: إن أحدا لم يعط بعد اليقين خيرا من العافية، فالعافية وإن كانت روح البدن، فاليقين هو عافية القلب وسلامته من الأمراض. ومن لم يحصل اليقين في الدنيا فإن خسارته لا تنتهي في هذه الحياة، ولكنها تمتد إلى الآخرة، حيث لا منجى من الخزي يوم القيامة إلا بسلامة القلب وعافيته من أمراض الشبهات الفتاكة والشهوات القاتلة. ولقد خلد القرآن الكريم دعاء سيدنا إبراهيم عليه السلام: ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وسلامة القلب من تلك الأمراض هي الصفة التي تتابع الأنبياء على الاتصاف بها. قال تعالى بعد أن أثنى على سيدنا نوح عليه السلام: وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. فشايع إبراهيم نوحا وشابهه بسلامة القلب، وهي الصفة الأساسية للإمامة في الدين. فكما أن اليقين صفة الأنبياء فهو صفة الأولياء أيضا. قال تعالى: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. فلا يطمع المهدي وأصحابه أن يكونوا أئمة بدون أن تتكسر على ترس صبرهم كل سهام البلاء، وتتحطم على صخرة يقينهم كل الشبه ولو كانت تتلاطم كأمواج البحر، وبهذا ينتفعون بهدي القرآن ورحمته. قال تعالى: هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. أما غير الموقنين فإنهم لا ينتفعون بهدايات ورحمات القرآن الكريم. كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. وإذا انجلت الأحداث في هذه الأيام عن بيعة بين الركن والمقام للإمام المهدي عليه السلام، وقامت الخلافة على منهاج النبوة، حينها سيندم من شكك فيها وأبطأ منها وخذل عنها، كما ندم من خذل وشكك في فتح المسلمين الأول. ففي سورة الفتح حيث استفتحت بقوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا، لم يمض السياق غير بعيد حتى قال سبحانه: ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء. فذمهم الله على سوء ظنهم بربهم في سورة تحمل عنوان الفتح، حيث لم يكونوا يوقنون بوعد الله بالنصر والفتح، وتوعدهم الله على سوء ظنهم فقال: عليهم دائرة السوء. ولكن هل كان مرض سوء الظن بقرب نصر الله وفتحه شائعا في بعض من كان الرسول الأكرم بين أظهرهم؟ نعم، لقد كان شائعا، فلا غرو أن يشيع أيضا قبل إعادة الخلافة مرة أخرى بقيادة الإمام المهدي عليه السلام. لذا خلد القرآن الكريم معالجة هذا الأمر، فقال تعالى: من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع
فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. فأمر الله سبحانه من ساء ظنه بالله أن يمدد بحبل إلى سقف بيته ثم يكتم أنفاسه ويشنق نفسه، أو ليمدد بسلم إلى السماء ثم يصعد إلى حيث خزائن النصر ثم ليقطع عن المؤمنين وصول ذلك النصر ويمنع نزوله. ولذا أقسم الله في ثنايا نفس السورة، سورة الحج، على نصره لمن ينصره، فقال تعالى: وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ. لولا اليقين لما طاق بقاءها بين الضلوع ولا أطقن بقاء. وفي سورة الحديد لما ذكر الله الفتح في قوله تعالى: لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا. لم يمض السياق غير بعيد حتى ذم المنافقين على ارتيابهم وقلة يقينهم. يدعونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. حقيقة النفاق. ترى ما هي حقيقة النفاق؟ اصغ سمعك، فإن فهمك لما مضى يجعلك تدرك دون عناء حقيقة النفاق، فبضدها تتميز الأشياء. فسوء ظن المنافقين بالله رب العالمين هي أبرز سماتهم. فالنفاق في حقيقته ليس إلا الضعف عن الإصرار على الحق في مواجهة الباطل. ومما يدل على صحة ذلك التأمل في قول الحق سبحانه: لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. فقلة الإيمان بوعد الله بالنصر والفتح بسبب مرض الارتياب جعل أهل النفاق يترددون بين الإحجام والإقدام في نصرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فكيف بنصرة من هو دونه؟ والتردد هو التذبذب المشار إليه في قوله تعالى: مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء. والتردد هو التربص أن يكون للمؤمنين فتح أو للكافرين نصيب، كما قال قبل ذلك في نفس السياق: يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب
وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: مثل المنافق كمثل الشاة العائرة، أي الحائرة بين الغنمين، تعير في هذه مرة وفي هذه مرة، لا تدري أيها تتبع. ولما ذكر الله إقدام المؤمنين وتضحياتهم نفى عنهم صفة الارتياب، لأنها الصفة الرئيسة المعيقة عن التضحية في سبيل تحقيق الوعد بالفتح. قال تعالى: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. وما أوضح التقابل بين قوله هنا إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا، وبين قوله في المنافقين إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. فإيمان المؤمنين خال من الارتياب والشك في وعد الله بالفتح، لذا جاهدوا في سبيل تحقيق الوعد، كما قال: ثم لم يرتابوا وجاهدوا. وانتفاء الإيمان عن المنافقين لوجود مرض الارتياب أبقاهم مترددين بين الإقدام والإحجام، وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. واستخدام أداة الجر في عند قوله في ريبهم للدلالة على انغماس المنافق وانقماعه وتدسسه في الارتياب، أي أن النفاق وصل أقصاه وبلغ مداه، ولا يجتمع سوء الظن والإيمان في قلب واحد. قال الله تعالى: بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ولما ادعت الأعراب دعوى الإيمان نفى الله ذلك عنهم، وبين أن المؤمنين فقط هم من انتفى عنهم مرض الارتياب. فقال الله تعالى: قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك
أولئك هم الصادقون. فالصادقون في إيمانهم هم فقط من انتفى عنهم مرض الريب، ولن يكون المؤمنون بعدهم إلا من وقر اليقين في قلبه بتحقيق وعد الله بإقامة خلافة على منهاج النبوة بقيادة الإمام المهدي عليه السلام. وسبب سوء ظن المنافقين بالله رب العالمين هو إفراطهم في الخوف على أنفسهم. قال الله تعالى: وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية. أهمتهم أنفسهم فهي محور اهتمامهم، لذا اشتد جزعهم وتفاقم ندمهم وحسرتهم. ولقد لقننا الله الإجابة على المنافقين. قال الله تعالى: ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. نعم، يقولوا قد أخذنا أمرنا بالحزم واحتطنا لأنفسنا واحترسنا، ويتولوا وهم فرحون شماتة بالمؤمنين وفرحا حيث أنهم لم يخسروا في تركهم نصرة الدين شيئا. والإجابة عليهم: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وكما اجتمعت ملل الكفر والأحزاب على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأصحابه، فكذلك ستجتمع ملل الكفر والأحزاب والفرق والجماعات على المهدي عليه السلام وأنصاره. فيا أنصار الخلافة القادمة على منهاج النبوة بقيادة الإمام المهدي عليه السلام، الثبات الثبات واليقين اليقين، فلن يضركم من خالفكم ولا من خذلكم ولا من كذبكم حتى يأتي أمر الله. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق ظاهرين على من ناوأهم، لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم ولا من كذبهم حتى يقاتل آخرهم الدجال. فيا أيها الغرباء، لتجمعن إلى عيسى بن مريم وإمامكم المهدي عليه السلام، فإلى ذلك اللقاء. سيأتي الضياء برغم الغيوم وتشد الطيور بذاك القدوم، ونمضي سويا على دربنا وفي كفنا شعلة من علوم. سيأتي الضياء برغم الغيوم وتشد الطيور بذاك القدوم، ونمضي سويا على دربنا وفي كفنا شعلة من علوم.